سي الناصح، سي الناصح، سي الناصح. ايه هيا برا نمسيكم بالخير. عمكم الناصح يحب الكلام اللي معناه كبير، خاطر بلاش فخرة افهيم ونفهم معنى الكلام، وعكس الفهيم هذاك عادة معليه شملة. الفن سيدي ولدي عنده قواعد، المألوف والمذموم والمحير سيكا، العود والدربوكة. ايه قال له هالدوا متاع جيل توا، قال له نانسي بنت العجرة وهيفا بنت الحاج وهبي. ايه والله يا ساعة الحاج وهبي كان ناس طيبة وجلين بيه، ما فهمتش هالغشيرة لا شكون طلعت، وزيد ما فيها ما يعجب، بكلها في قلب بعضها ما جات شيء، ما تجيش في ظفر خالتكم حلومة مرتي. قال له هيفا الفن متاعنا احنا راوي هزك العالم اخر سيدي ولدي، زدعلي وصليحة ونعمة وعليا، ولك الكبارات كيما عبد الحليم وام كلثوم وعبد الوهاب، وكان في الشعبي عندنا الحضرة والحزب والسطنبالي. ايه بالحق سيدي ولدي قبل كانت وذنينا نظيفة شابعة بالفن الراقي، هذاك علاش الناس الكبار كي حالاتي كي يسمعوا الفن الهابط متاع توا يصيبهم الطرش اللطف عليك، هذا شيء جديد علينا. العراء والقراء ولا في ديارنا يا رسول الله، لا يقول لك واحد يتفرج هو وعيلته وهو وصغاره، وزيد بخلاف المناظر تي صوت ما يتسمعش، لحن نشاز يبكي. ايه على الفن وناس الفن، ولا الواحد يتفكرك الاصوات والذكريات عينه تدمع. ناس قبل احنا معروفين في كل شيء، مامو الرجله في القلب والفهامه في الراس والظرافه في اللسان، مش كيف توا القلب طاب والعقل غاب وضحكتنا تبقى ولت الوجه ربي وعزه للاحباب. فهمت؟ الله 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 الله، ده يفضحنا وقته توا. الو تي هاني جاي ما لقيت وقتاش تطلب. باهي باهي هيا خليني نمشي تو غدوه نتعدى نطل، وان شاء الله نلقاكم خف عليكم الحمل. اما قل لي عايش ولدي يبارك في عملك، انت هل سي الناصح، سي الناصح، سي الناصح.